السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في درس جديد. هذا النهار إن شاء الله غادي نشوفوا الديماراج ستاتوريك كوليتيب ديالو على بركة الله. دونك ديماراج باغ ريزيستونس ستاتوريك. دونك أول ديماراج اللي غادي نشوفوه اللي في ستاتور باغ ريزيستونس ستاتوريك. دونك l'alimentation attention réduit et obtenue dans un premier temps, donc dans un premier temps par la mise en série d'une résistance qui le courant à la résistance à le stator de le circuit. Cette résistance est ensuite court-circuitée. Donc les résistances qui خرجوا من circuit. Donc qu'est-ce que le circuit là? Donc qu'est-ce éliminé ou que le moteur couplé directement le réseau. Donc très bien. Donc le courant de démarrage est réduit proportionnellement à la tension et le couple de démarrage est réduit proportionnellement au carré de la tension. Donc fait le démarrage هذا شنو كنلقاو le courant de démarrage est réduit proportionnellement à la tension et le couple de démarrage est réduit proportionnellement au carré de la tension. Donc أهم حاجة عندنا هو خصنا réduire le courant de démarrage. Remarque, lorsqu'on augmente l'insertion du groupe de résistance, on augmente le temps de démarrage statorique. Donc يكون عندنا واحد démarrage progressif. 1 2 3 حنا غاديين حتى كنلقاوه. Très bien. Donc أول البرانسيب نتاعو علاش كيعتمد السيدي هذا ديماراج باغ إليميناسيون. بحال اللي كنقصيو واحد لي ريزيستونس كيديماري فيهم في الأول بهم ومن بعد كنخرجوهم من السيركوي. Donc démarrage par élimination de résistance statorique. C'est une mise en série temporaire يعني غير مؤقتة d'un ou plusieurs groupes de résistance en série. يعني قد تكون ريزيستونس وحدة في كل لين ولا بزاف ديال لي ريزيستونس في شكلين. Donc en série avec le stator. Donc démarrage par élimination. كنقصيو واحد لي ريزيستونس ستاتوريك من بعد ما كيدوز منهم في البريمير طون دوزيام طون كنإليمينيوه وكيولي مبرونشي الكوبل لو موتور ديريكسيومون مكوبلي لاياش للريزو. كما كتشوفوا غادي نشوفوا اول اكزامبل اللي هو شيما دو بويسونس. غادي نشوفوا غير دو طون. باش نقولوا دو طون البريمير طون شنو وقع لنا والدوزيام طون شنو غادي يوقع لينا. تري بيان. دونك البريمير طون شنو هو؟ كنلقاو بان نشرحوا بعدا لي كومبوزون ديال شيما دو بويسونس ديال ليكزامبل 1 وعاد نهضروا على البرانسيب دو فونكسيونمون. دونك عندنا لي 3 فاز. عندنا K1 سيكسيونور، KM1 كيتسمى كونتاكتور دو لا لين اللي كيفيرمي لنا لا لين، وكنلقاو جروب دو ريزيستونس هو هذا، وكنلقاو KM1 حتى هذا كونتاكتور، كنلقاو رولي تيرميك بوغ لا بروتيكسيون ديال لو موتور اي لو موتور. تري بيان. دونك هذا ا روتور كور سيركويتي. دونك عندو البوبيناج غير ستاتور. تري بيان. كما كنشوفو كنقولو بان بريمير طون و دوزيام طون. هذا فيه جوج ديال لي طون حيت فيه ريزيستونس وحده وكان فيه 3 دو ريزيستونس دو جروب دو ريزيستونس غادي نقولو 3 طون. دونك البريمير طون شنو هو؟ البريمير طون كنفيرميو الكي ان السيكسيونور بليس كايم ان دو توجور هذا كنفيرميوه كيتسمى كونتاكتور ديال لا لين وكنفيرميو وكيبقى اوفير كام 1 كام 2 اوفير. دونك لو كورون غادي يدوز لينا شاكلين غادي يدوز لنا اترافير واحد ريزيستونس. دونك البريمير طون غادي يدوز لنا اترافير ريزيستونس وهاد ريزيستونس دونك غادي يريدوي لنا لا طونسيون ولا لو كورون دو ديماراج. دونك هاد لي ريزيستونس الثلاث بهم غادي يريدوي لو كورون دو ديماراج. دونك الدوزيام طون هو فاش كيتفيرما الكام 1. دونك الكام 1 باردون كام 2 فاش كيتفيرما شنو كيولي؟ شاك بوبين اون بارالي معاها كونتاكت. شاك بوبين اون بارالي معاها. دونك لا بوبين مثلا ديال لا لين 1 اون بارالي معاها هاد 1 2 5 6 مع 5 6 وحنا غاديين 3 4 5 6. المهم دونك شاك بوبين عندها اون بارالي معاها كونتاكت. في حالة لا تفيرما شنو غادي يولي؟ غادي يولي ريزيستونس اون بارالي مع انتريبتور. دونك ديما لو كورون اي شوازي لو شومان لو بلي فاسيل. ديما كيدوز لنا باش نبلاص. دونك الا بقى هنا ريزيستونس غادي يدوز لنا اترافير لانتريبتور وكاينه ريزيستونس ما كاين حتى ريزيستونس وكيولي لو كورون كيدوز لنا اترافير لي زانتريبتور وما كيبقاش دايز لنا اترافير لي ريزيستونس. دونك البريمير طون K2 اوفر. دونك لي ريزيستونس غادي يدوز لنا لو كورون على ريزيستونس K2 فيرمي. دوزيام طون غادي تإليميناو لي 3 ريزيستونس وغادي يدوز اترافير لي 3 زانتريبتور ديال لي لين نتاعنا. تري بيان. كما كنشوفو شفنا شيما دو بويسونس غادي نشوفو شيما دو كوموند.
schéma de commande ديما كنبداو بالفيزيبل de protection S0 l'arrêt S1 pour bouton poussoir marche عندنا KM1 KA et KM2 très bien donc le KM1 c'est contacteur ديال la ligne اللي هضرنا عليه très bien donc فاش غادي lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir S1 le KM1 غادي يتاكسيتا و en même temps KA1 عنده واحد temporalité donc KM1 ديال la ligne فهاد البريمير طون غادي يدوزنا اترافير KM1 et les trois résistances après un certain temps ديال الريغلاج ديال KA1 غادي تفيرما ليا هذا وغادي تفيرما وغادي تاكسيتا الكونتاكتور KM2 وعندنا حنا لي 3 كونتاكت ديال هاد الكونتاكتور KM2 اون باراليل مع لي 3 ريزيستونس ديال ديك لا لين دونك غادي تكون سيركويتاو وغادي إليميني دونك KM2 هو اللي كيإليمينا لي 3 ريزيستونس تري بيان دونك الكرونوغرام كما كتشوفوا S0 بوطون بوسوار اري S1 بوطون بوسوار مارش لورسكون ابوي سي بوطون بوسوار S1 مارش شنو كيوقع لينا عندنا KM1 توجور خدام حتى كنبركو على الله حيت هو كيتسمى كونتاكتور ديال لا لين هو اللي كيدوز لنا لي 3 فاز عندنا الكا ان حتى هو كيتاكسيتا توت لا بيريود مع KM1 وعنده واحد طومبوريزي هذاك لا طومبوريزي هو اللي غادي هو هاد لانترفال هذا باش غادي اكسيتي KM2 وباش غادي يوليو لي 3 ريزيستونس اون باراليل مع لي 3 كونتاكت ديال هاد KM2 كل سيكويتي وغادي تإليميناو دونك في هاد لو طون هذا غادي تإليمينا لي 3 ريزيستونس وغادي يولي خدام ديريكتومون الموتور مكوبلي ديريكتومون لاش لا ريزون دونك طونسيون ريدوي دونك الموتور غادي ديماري طونسيون ريدوي après un certain temps غادي تدوزنا plein tension très bien plein tension دونك هذا غادي نشوفوا ان شاء الله باذن الله سيمولاسيون في لوجيسيال هذا هضرنا في ليكزامبل الاول ديال سونس واحد دابا غادي نشوفوا ديماراج ستاتوريك سومي اوتوماتيك دو سونس دو مارش دو سونس دو روتاسيون دو سونس دو روتاسيون تري بيان غادي نشوفوا ديما كنبداو شيما دو كوموند حيت شيما دو كوموند هي اللي كتعطينا برانسيب فونكسيونمون هي اللي كتعطينا لي زيدي باش نصوبوا شيما دو كوموند كما كتشوفوا لي 3 لين ديال L1 L2 L3 عندنا سيكسيونور دونك KM1 سونس 1 et KM2 سونس 2 اوبليغاتوار غادي نلقاو لو تريونغل بور لو فيروياج الكتريك وعاد كنلقاو فيزيبل لي رولي تيرميك وكنلقاو 3 ريزيستونس شاكلين فيها ريزيستونس اون باراليل مع واحد الكونتاكت واحد لي 3 كونتاكت ديال كونتاكتور KM3 دونك غادي نعاودو عندنا لي 3 فاز عندنا سيكسيون KM1 سونس 1 KM2 سونس 2 triangle pour le verrouillage électrique relais thermique KM3 résistance les 3 résistances pour réduire la tension de démarrage et KM3 pour éliminer les 3 résistances très bien donc schéma de commande كما كتشوفوا عندنا ديما الفيزيبل رولي تيرميك لي هذا الرولي تيرميك هذا S0 pour le bouton poussoir arrêt S1 et S2 deux endroits pour commander le sens de rotation ديال هذا الموتور هذا دونك نمشيو لو سونس 1 lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir S1 شنو كيدير لنا KM1 كتاكسيتا وعندي انايا KM13 دونك غادي اكسيتي لي هذا البلوك هذا وعندي KA1 اون ميم طون حيت انستونطاني عندي KA1 فيه طومبوريزي وغادي نرجع نفس ليطا اللي هضرنا على في سونس 1 دونك ابان سيتاتون KA11 غادي تاكسيتا وغادي تاكسيتا مع KM3 وغادي إليميني KM3 غادي إليميني لي 3 ريزيستونس ونفس الهضره غادي نهضروا على البوطون بوسوار S2 دونك S1 و S2 عندهم جوج ديال لي كونتاكت اون باراليل ونفس البلوك اللي خدمناه في سونس واحد كنخدموه حتى في سونس 2 وكنلقاو الفيروياج الكتريك اونتر لو سونس 1 و لو سونس 2 باش ما نساوش دونك ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا سيمولاسيون دونك KM1 contacteur de sens 1 KM2 contacteur de sens 2 et KM3 contacteur de court-circuit des résistances مزيان les résistances le groupe de résistance كيتسموا 3 ريزيستونس ندوزو الديماراج ستاتوريك à 3 temps donc الاول اللي شفنا 2 temps كاينه avec résistance et élimination de résistance عندي 2 temps باش كيتكوبلا ديريكتومون مع الريزون
Donc 3 temps. Donc le troisième temps هو اللي خصو فاش يتكوبلا ديريكتومون لاياش للريزو. دونك غادي نشوفوا شيما دو بويسونس اللي ديما كنبداو بها. عندي لي فيزيبل، عندي كام 1 كونتاكتور ديال لا لين. تري بيان. عندي دو جروب دو ريزيستونس، جروب 1 اي جروب 2. عندي رولي تيرميك بليس لو موتور نتاعنا اللي غادي نديرو له الديماراج. تري بيان. دونك فاش كام 1 توجور غادي تاكسيتا حيت هو كيتسمى كونتاكتور ديال لا لين. عندي البروميير طون غادي يدوز ليا لو كورون اترافير. دونك كام 1 غادي يتفيرما اترافير le groupe résistance 1 et le groupe résistance 2. Donc les deux résistances, les deux groupes de résistance غادي يدوز عليهم le courant. Deuxième temps غادي نكورسي غادي الكام 2 غادي يتاكسيتا. دونك غادي يفيرمي ليا هاد لي 3 كونتاكت. هاد لي 3 كونتاكت فاش يتكون سيركويتا دونك غادي إليمينيو le groupe de résistance 1. Après un certain temps, اللي هو troisième temps, هو فاش غادي تكون سيركويتا معاه. دونك عندي كام 1 تاكسيتا، كام 2 تاكسيتا، دونك غادي تزاد معاهم في troisième طون الكام 3 فاش غادي تاكسيتا غادي تإليميناو حتى الجروب ريزيستونس 2. دونك في هاد الحالة هادي غادي يولي يخدم لينا كام 1 كام 2 اي كام 3. دونك لو موتور غادي يكون لي ديريكسيونمون لاياش لي 3 فاز دو ريزون. نشوفو شيما دو كوموند. شنو كتقول ليا؟ عندي l'alimentation phase et neutre. عندي فيزيبل 1 pour relais thermique، S2 bouton poussoir arrêt et S1 bouton poussoir marche. عندي sens واحد. Donc à 3 temps et un sens de marche. Très bien. Lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir S1, عندي KM1 sera excité. وغادي يدير له الماintien تاعو 13-14. Après un certain temps fait temporiser. Donc غادي تسد ليا هاد temporiser هذا غادي تاكسيتا KM2. دونك باش نإليمينيو الجروب ريزيستونس نسميوه 1. وفي نفس الوقت KM2 تا هو فيه طومبوريزي ابخي ان سيغتان طون. دونك غادي تسد ليا هاد الطومبوريزي هذا وغادي تاكسيتا KM3 وبدورو غادي إليمينيو الجروب ريزيستونس 2 وغادي يولي الموتور ليي ديريكتومون لاياش للريزو. تري بيان. دونك لا كونكلوزيون في هاد لابارتي هادي. Donc les avantages de démarrage statorique par élimination de résistance. Donc la tension d'alimentation est très fortement réduite au moment du démarrage. هذه أهم حاجة. بعدا لا tension كنريدويه ولا ريدوينا لا tension حتى لو كورون كيهبط معاها. car l'appel de courant reste important. واخا هكا كنلقاوه مازالش شوية طالع لنا حيت لي ريزيستونس ما كياكلوش بزاف. Donc coupe le moteur croissant pendant le démarrage et démarrage plus progressif. كيبقى يطلع بشويه. دونك هذا هو يعني لو كوبل كيبقى يطلع بروغريسيف يعني ايتاب بار ايتاب. لي زانكونفينيون تاعو ابيل دو كورون بليز امبورطون كي ان ايطوال. دونك لو كوبلاج ايطوال حسن. هاد الكوبلاج ديال ديماراج ستاتوريك تقريبا كيوصل 4 à 5 فوا اي نومينال لو كورون نومينال. وكنلقاو لو كوبل دو ديماراج اي ديمينيي بارابور او ديماراج ديريكت كنلقاوه نزل تقريبا ب 0.75 لو كوبل نومينال. دونك هادو من لي زانكونفينيون ديال هاد الديماراج ستاتوريك. وكنلقاو لي بيرت دو بويسونس. كنلقاو واحد لي بيرت دو بويسونس دون لي ريزيستونس او مومون دو ديماراج حيت لي ريزيستونس كياكلو ليا حتى هو واحد لا بويسونس وكتمشي لينا ضايعه. تري بيان. دونك غادي ندوزو لواحد الديماراج ستاتوريك ولكن باغ اوتو ترانسفورماتور. Très bien. Donc, هاد الديماراج هذا شنو فيه؟ قالك au moment de démarrage la tension est réduite au moyen d'un autotransformateur. بعدا نهضروا على autotransformateur كنلقاو فيه بوبينه وحده وكنلقاو فيه مشروكه فيه البريمير اي لو سكوندير. كنشوفوا البريمير ملي كناخذوه السكوندير ملي كناخذوه على حساب فين حطيتي السكوندير. Très bien. Donc le temps d'autotransformateur en étoile le moteur est alimenté à tension réduite. دونك في الاول غادي يعطينا هاد لوتو ترانسفورماتور واحد يولي بحال ابيسور دو طونسيون. دونك غادي يعطينا واحد لا طونسيون ريدوي هذا في البريمير طون. دوزيام طون لوفرتير دو بوين هاد ليطوال هادي اللي غادي نديرو غادي نشوفو ان شاء الله باذن الله فاش غادي يتحل غادي يولي كوم ان ريزيستونس.
هاد l'autotransformateur غيخدم ليا بحال الشكل ديال لي ريزيستونس هذا في دوزيام طون. Seule la sève de la partie supérieure de l'enroulement limite le courant. Donc غادي يولي يخدم لنا بحال ريزيستونس. Le troisième temps le moteur se plein tension. Donc غادي تليا هذيك الساعه ديريكتومون لاياش للريزو. دونك نشوفوا شيما دو بويسونس باش تعطينا واحد ليدي. تري بيان. دونك كما كنشوفوا عندنا لوطو ترانسفورماتور هو هذاك لقاو فيه بوبينه وحده. دونك البريمير ها هو والسكوندير هو هاد لابارتي هادي. دونك هذا اوتو ترانسفورماتور تري فازي. دونك في لابارتي الاولى كيتاكسيتا الكا ام 2 et الكا ام 1 en même temps. دونك فاش كيتاكسيتا الكا ام 1 دونك كيولي ليا هاد الكوبلاج ديال هاد لوطو ترانسفورماتور اون ايطوال وكيعطيني واحد لا طونسيون ريدوي حيت ابيسور دو طونسيون اللي هي ديريكسيومون الموتور. ابخي ان سيغتان طون اللي هو الدوزيام طون غادي تحل ليا الكا ام 1 وغادي يبقى الكا ام 2 بوحدو خدام. فاش يبقى خدام غادي يولي غادي لو كورون غادي يدوز غير من هاد لابارتي سوبيريور مثلا ديال هاد السيلف ديال هاد لابوبين وغادي يدوز ليا. دونك يولي يخدم ليا بحال الشكل ديال ريزيستونس. تروازيام هو فاش هذا كيتحل كا ام 2 والكا ام 3 كيتسد وكيتليا ديريكسيومون لاياش للريزو. دونك جو ريبيت بروميير طون عندي كا ام 1 اي كا ام 2 غادي يتسدو. فاش غادي يتسدو غادي يولي ليا بحال ترانسفورماتور ابيسور كوبلي اون ايطوال في السكوندير. دونك غادي يعطيني واحد لا طونسيون غيدوي. تري بيان. فاش غادي يعطينا واحد لا طونسيون غيدوي هذا بروميير طون. دوزيام طون غادي تحل الكا ام 1. فاش غادي تحل الكا ام 1 البروميير طون كا ام 1 اي كا ام 2 فيرمي كا ام 3 اوفر. دونك هذا راه هضرنا على كا ام البروميير طون. دوزيام طون كا ام 2 بوحدو غادي يبقى فيرمي كا ام 2 بوحدو فيرمي. دونك الكا ام 1 غادي يتحل هذا الكا ام 3 باردون كا ام 1 اي كا ام 3 غادي يبقاو محلولين. و ابري غادي تحل ليا حتى الكا ام 2 وغادي تسد ليا غير الكا ام 3 وغادي يولي كلشي دايز ليا لي طونسيون اللي هي ديريكسيومون لاياش لو موتور. دونك لو تروازيام طون غير الكا ام 3 بوحدو فيرمي والكا ام 1 اي كا ام 2 اوفر. تري بيان. دونك شيما دو كوموند كيما كنشوفو عندي لا سورس اس 1 ما درتش في هاد لابارتي هادي رولي تيرميك. عندي الاس 2 بوغ لو بوطون بوسوار مارش. لورسكون ابوي سيغ لو بوطون بوسوار مارش اس 2 عندي الكا ام 1 غادي تاكسيتا اي و كا ام 2 تا هو غادي تاكسيتا. دونك كا ام 1 و كا ام 2 هادو اللي بلاش عندي باش يولي عندي لوطو ترانسفورماتور كوبلي اون ايطوال غادي يعطيني واحد الطونسيون ريدوي. ابخي ان سيغتان طون هاد الكا ام في طومبورزي غادي يحل على راسو. فاش غادي يحل على راسو غادي يخرج من الاخر غادي يبقى ليا غير الكا ام 2. الكا ام 2 غادي يبقى خدام وغادي عنده حتى هو طومبوريزاسيون. هاد الطومبوريزاسيون راه كبيره من الكا ام 1. دونك كا ام 1 غادي يخرج قبل منه والكا ام 2 غادي يزيد عليه بواحد شويه عاد غادي تسد هذا. فاش غادي تسد هذا الكا ام 3 غادي تاكسيتا وغادي يحل ليا على الكا ام 2. دونك فاش غادي تحل ليا الكا ام 2 حتى هو غادي يخرج وغادي يبقى ليا غير الكا ام 3 بوحدو اكسيتي وعنده المانتيان ديالو. دونك غادي نشوفو ان شاء الله باذن الله لا سيميلاسيون ديال هاد لابارتي هادي. الخلاصه اللي غادي نخرجوا منها بهذا الديماراج اوتو ترانسفورماتور كنلقاو l'intensité le courant à l'intérieur de chaque roulement réduit dans le rapport de la tension il dit 1,7 à 4 est nominal. donc كتكون réduit. Le couple on obtient un couple plus élevé avec une pointe d'intensité plus faible que pour les autres procédés. donc عندي le couple كيديماري بواحد le couple مزيان. donc عندي le couple كبير. donc le couple de démarrage dit 10,4 à 0,85 le couple nominal. La conclusion de la partie de démarrage par auto-transformateur. Quels sont les avantages? Possibilité de choisir le couple de décollage. Quelle est la réduction de la pile de courant? Ou quel est le démarrage en 3 temps sans coupure? En 3 temps sans coupure. Très bien. Ou quels sont les inconvénients? Les inconvénients prix d'achat élevé de l'équipement. Donc l'autotransformateur qui est acheté chouïa غالي.
L'emploi de l'autotransformateur est utilisé en général pour les machines de puissance supérieure de 100 kW. Les cacao donc fait puissance كبار. Compresseur rotatif à piston, les pompes, etc. Très bien. Donc غادي نشوفوا ان شاء الله باذن الله كلشي في لا سيميلاسيون. غادي نشوفوا ان شاء الله باذن الله لا سيميلاسيون ديال ديماراج statorique en deux temps, sens de rotation 1. Donc un sens de rotation على بركة الله. كما كنشوفوا عندنا schéma de puissance et schéma de commande. Schéma de puissance عندنا 3 lignes, les 3 phases. K1 sectionneur, KM1 قلنا contacteur de la ligne, عندنا groupe de résistance et contacteur KM2, relais thermique et le moteur. Très bien. عندنا schéma de puissance. عندنا les deux phases. عندنا fusible relais thermique S2 bouton poussoir arrêt, S1 bouton poussoir marche. عندنا KM1 relais. Donc غادي على بركة الله باش نشرحوا le principe de fonctionnement ديال هاد الديماراج. Lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir S1 عندنا le KM1 sera excité. Donc عندنا هذا كيتسمى le contacteur ديال la ligne. هذا le contacteur ديال la ligne كيتسد après le sectionneur. عندنا le KA1 fait temporiser وغادي تستمع après un certain temps حتى le KM2. Donc le courant غادي يدوز à travers les résistances. عندنا sectionneur KM1 les résistances. Après un certain temps غادي يتسكويتا غادي يتكسيتا le KM2 وغادي يتسد وغادي éliminer les 3 résistances. Donc la simulation تاعنا شنو غنقولوا عندنا bouton poussoir marche pardon sectionneur عندنا bouton poussoir marche donc le moteur غادي يخدم après un certain temps à travers donc le premier temps خدم لينا بلي ريزيستانس deuxième temps خدم لينا ديريكسيومون لاياش للريزون. Donc le premier temps هذا نحلو donc le courant كيدوز à travers les 3 résistances. Après un certain temps شنو غادي نشوفو KM2 تسد وغادي يولي لو موتور ليي ديريكسيومون لاياش le réseau ديالنا. Très bien. Donc هذا الشيما ديالاش démarrage statorique en deux temps un sens de rotation. Donc ندوزو démarrage statorique en 3 temps un sens de rotation. Donc le sens de rotation ماشي مشكل كنشوفو غير KM1 وكنزيدو معاه en parallèle مع KM2 وكنقلبو جوج ديال لي لين باش كيتبدل لينا لو سونس دو روتاسيون. ديجا شفنا هادشي هذا. غادي نشوفو دابا اون 3 طون دونك ديماراج ستاتوريك اون 3 طون. دونك عندنا الشيما دو بويسونس اي شيما دو كوموند. شيما دو بويسونس عندنا لي 3 لين K1 sectionneur KM2 contacteur de la ligne groupe de résistance 1 عندنا KM2 اون باري معها groupe de résistance 2 عندنا KN3 مع relais thermique et le moteur. Donc lorsqu'on appuie donc نديرو السيميلاسيون تاعنا سيكسيون باش ما نساوش. دونك عندنا lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir S1 le KM1 غادي تاكسيتا. دونك le KM1 غادي تاكسيتا غادي يدوز ليا لو كورون à travers les deux groupes de résistance. Après un certain temps ها هو تسد ليا الKM2 غادي يدوز ليا au troisième temps هو فاش كيتسد ليا الKM3 غادي نعاود. دونك عندي الكايم ها هو داز ليا هادو بجوج محلولين دونك لي دو جروب دو ريسبونس. ابخي ها هو تسد ليا هذا ولا داز ليا الاخر. دونك في الاول شنو وقع لينا داز ليا لو كورون اترافير لي دو جروب. ابخي تكون سيركويتا الكايم 2 دونك هاد الجروب دو ريزيستونس هاد ار 2 تاليمينا. ابخي عاوتاني كايم 3 تاكسيتا عاوتاني هاد ار 1 لو جروب دو ريزيستونس ار 1 تاليمينا. دونك شنو ولا ليا le moteur lié couplé directement لاياش للريزون وغادي يبقى خدام حتى نبرك انا البوطون بوسوار اري. دونك على بركة الله باش نشوفو شيما دو سيميلاسيون ديال باغ اوتو ترانسفورماتور. كما كنشوفو هادي شيما دو بويسونس غادي ندوزو شيما دو كوموند. نعاودو نشرحو شيما دو بويسونس واحد شويه. دونك عندنا واحد اوتو ترانسفورماتور عنده بوبينه وحده ولكن عنده كيعطينا عنده البريمير والسكوندير. السكوندير كيكون سا ديبون فين حطينا لو بوان تاع السكوندير نتاعنا.
دونك على بركة الله au moment في البريمير طون عندنا كائم 2 كائم 1 غادي يكونوا فيرمي. فاش غادي يتفيرماو غادي يولي ليا لا طونسيون ريدوي في السكوندير ديال اوتو ترانسفورماتور. ابخي كائم 1 غادي يتحل وغادي يبقى الكائم 2 مسدود، غادي يولي ليا لو كورون كيدوز على واحد لابارتي ديال لا بوبين. ابخي غادي الكائم 2 تا هو براسو غادي يتحل وغادي يدوز ليا الكائم 3. دونك عندي 3 طون في هذا ديماراج باغ اوتو ترانسفورماتور. كما كنشوفوا عندي الشيما دو بويسونس نتاع الشيما دو كوموند. عندي لي دو فاز اس 1 بوطون بوسوار اري بوطون بوسوار مارش اس 2. عندي كائم 1 سي لو كونتاكتور ديال ليطوال، كائم 3 كونتاكتور ديال لا لين، وعندي كائم 2 هو الكونتاكتور اللي كيعطي لاليمونطاسيون لوطو ترانسفورماتور. على بركة الله نديرو السيميلاسيون تاعنا. دونك في الاول غادي كائم 1 اي كائم 2 غادي تسدو. دونك اس 1 دونك الكائم 1 اي الكائم 2 تري بيان. ابخي هو خرج لنا الكائم 1 بقى لنا غير كائم 2. ابخي غادي يدوز بقى لنا غير كائم 3 هو اللي ديريكسيون. دونك عندنا الكائم 1 كائم 2، عندي الكائم 1 اي كائم 2 هما هادو طونسيون ريدوي. كائم 2 غير لابارتي ديال لا بوبين. كائم 3 لو موتور اللي يديريكسيون مولاياش للريزون. دونك هذه هي شيما ديال دو كوموند اي دو بويسونس ديال démarrage auto-transformateur. Merci pour votre attention وكنتمنى الشرح يكون وصل، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله في فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.